الناس صراحة كانوا تيعاتبوا أم يوسف فاسية. علاش؟ تتبان بحال عندها القطيعة مع حفيداتها ومع مرات ولدها ومع ولدها، وأنهم دائما ما تكونوش حاضرين في المناسبات العائلية، وحتى كذلك مقصرة جدا، يعني ما تبانوش يعني في الفيديوهات كعائلة ملمومة. وعلاش؟ وبكل صراحة كانوا منبوذين نهائيا وليس معترفينش بهم صراحة في العائلة، وهادشي حنا شفناه مرارا وتكرارا. محقورة وتتبان مسكينة، ملغية نهائيا من قاموس هذيك العائلة. هذا هي الصراحة، الناس ليس معترفين بهم. وكذلك الفرع الفقير في العائلة، ورغم أنهم يوتيوبر وعندهم قناة في اليوتيوب، ولكن قناتهم صغيرة جدا ما تضربش الملايين المشاهدة، وفما الفاهم. عندك غوند باج، عندك قناة كبيرة، أهلا وسهلا، ناخدو بالأحضان. كنتي صغيور ما تجيش عندي وممنوع لك أنك تدخل في بوزي أو لا تدخل في تصاوري أو لا تدخل فيديوهاتي أو لا حتى أنني ندير لك الإشهار أو راني نبارطاجيك. هادشي حنا شفنا أن عبد الوهاب ما كانش يتبارطاجي نهائيا، ما عدا من عند لبنى. كانت تبارطاجيه مرة، ولكن حيت جاتها الأوامر من بوركايز حبسات مسكينة، ما بقاش تبارطاجيهم. هذه الحقيقة. فالفقر ليس عيبا. ماشي أنني بحيث أنا عندي واحد في العائلة عندي فقير وأنه محتاج أنني نلغيه نهائيا. نتوما أسرة مغربية، وخاصة أنت أي أسرة وأنت وباك، حنا شفنا البداية تاعكم، كنتو كذلك فقيرين وكنتو معدومين، وكنتو غير دوزو النهار اللي ربي عالم بكم وربي عطاكم هذا الخبز. فالإنسان ما ينساش الماضي ديالو وما يتنكرش الماضي ديالو ويدير فيها أنا البرجوازي وأنايا. الفقر ليس عيبا، والله سبحانه وتعالى قادر يبدل من حال إلى حال. ممكن هاد البنيات إن شاء الله يقراو، يمشيو في الدراسة بعيد وياخدوا مراكز مرموقة، ممكن يتزوجوا بشي ناس لاباس عليهم اللي هزهم داك الفقر، ماشي فقيرين، يعني ناس على قدهم بحال عامة المغاربة، ما عندهمش وما خاصهمش، ما مادينش يديهم. ونجح آخر الفيديوهات ديال أم يوسف فاسية مع بشرى ومع صبوحة، أنهم ما عجبتهمش ديك الخرجت أو كيف حطاتها يسرى بالضبط في آخر الفيديوهات ديالها بطريقة باش كانت تبين الجدة تاعتها بطريقة مهينة. فالناس ما عجبهمش الحل، بما أنها جدة وكبيرة في السن، يعني خاصة كل احترام وكل تقدير. فشافوا هاد الجدة المتابعين أنها كانت مستغلة من طرف يسرى، أنها في كبر السن عاد خاصها تهشك وتبشك وتبدل الخروق وترضع وشي ناعس وشي مقابل الولد صغير، يعني ليس ما ترعوش نهائيا. السن ديال السيدة أنها كبير أكثر من 70 سنة. أضيف كذلك أنها هي كبرات ولادها، اللي عنده شي ولاد هو يكبر بهم هو يهزهم كذلك. حتى أنها ما مرتاحاش نهائيا، إنسان ماشي في دارو ماشي في سريره وزيد كذلك أن عندها واحد الحمية وعندها مرض السكر، خصها دير واحد الحمية منضبطة، واحد الرجيم خاص. فهي بزاف العوامل اللي خلات أن أم يوسف الفاسية لقات هذا الهجوم لما كانت عند يسرى. وما بطاع وفاش بانت في الفيديو الأخير مع بنت عبد الوهاب، الناس عجبهم الحال لأن شافوا فيديوهات نقيض تماما اللي كانت تتبان عند يسرى، رغم أنها دارت البدع ما خلت مسكينة ما دارت، ورغم داك الشيء المشاهدة كانت عندها نازلة، في حين أن الفيديوهات اللي بانت مع الحفيظة ديالها كانت فيديوهات عفوية، فيديوهات كلها حب، فيديوهات تتبين على حلوة حية، ماشي بحال الفيديو اللي كنشوفوا عند يسرى ميتين ما فيهمش حياة، باردين باسلين، رغم انها مصروف عليهم داكشي متعمد، داكشي مصطنع، الفلوس مخسوره وداكشي، ولكن ما كاينش حياه في ديك الفيديوهات. تيبان لك واحد كلشي مصطنع. داكشي علاش تعجبهم الفيديوهات اللي داروا مع الحفيدات، مع بشرى ومع صبوحه، طالعين من القلب.
عاديين بسيطين، محتاجتش المرأة أنها دير البدع أو لأنها تدير هادي ودير هادي ودير هادي. داكشي الناس أصلا ما بان زعما شي حاجة، ولكن الناس عجبهم المحتوى، محتوى بسيط ولكن وصل للقلب، وصلت الرسالة للقلب. وكذلك ما نساوش ان ام يوسف الفاسيه راه ماشي خدامه وما عندهاش شي ارث. السيده تاكل من اليوتيوب وما عندها زعما اللي تيصرف عليها، فكذلك حتى ماديا تقاست، لان كل شيء البوز والحصري. اضيف كذلك ممنوع التصوير، والفيديوهات اللي تتحطوا فيهم ورقه وستيلو وكل شيء على الادسنس ولا شحال غنطلع من الفيديو، كونوا اكيدين ما تطلعوش حلوين، ما تيوصلوش لقلب المتابع. والفيديو الآخر ديال أم يوسف الفاسية وبشرى كان كله طاقة وكله إيجابية، وهذا عطات واحد الصورة زوينة. أنا ماشي أنني جدة وصلت واحد السن معينة صافي خصني نجلس في الدار ونشد الركنة وغير التسبيح والصلاة. حقيقة اعمل لآخرتك كأنك تموت غدا، ولكن كذلك واعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا. إنسان الصلاة والدين ولكن في نفس الوقت ناخذ نرد البال لراسي، ندير ريجيم ديالي، نتهلا في راسي، نلبس لبسات زوينين، نخرج نسافر، نمشي ندير رياضه، ناكل اكلات زوينه، نضحك، نفوج، ماشي انايا كل شيء بالمسطره وبالستيلو وعندك وهادي وخزن هادي. لا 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 لا، احسن ما درتي ام الفاسيه انا هذوك التعاليق عطاوك للراس ومشيتي رجعتي لدارك وخرجتينا هاد الفيديوهات الاخيره الزوينه. حنا هادشي اللي بغينا فيديوهات مع العائله، كل شيء ما كاينش شي حسن من شي. دارك هي الدار الكبيره، كل شيء يدخل ليها، كل شيء يجي ليها. اللي ما عجبو حال هو اللي ما يجيش، ماشي تمشي عند شي واحد وهو يفرض عليك شكون يجي عندك شكون ما يجيش عندك. هذوك ولادك، هذوك حفايدك. انت شفتي تبارك الله طلعت لك المشاهده من فيديو لبستي كيتما ديالتك، جريتي جوج جريات، طلعت لك المشاهده. يعني تيبين ان انت وحفيدتك يعني بين ديك لا كومبليسيتي بينك وبينها، تضحكوا ما كاين حتى شي مشكل. هادشي هذا زوين، هذا منظر زوين، هذا محتوى زوين. هادي ما خسرتي عليه حتى شي حاجه، واصلا كان عفوي، ما كنتش تنظن حتى انت انك غيطلع لك المشاهده والناس غادي يستحسنوا وغادي يعجبهم بزاف هاد التعامل. وحتى بشرى ما شاء الله بنت مربيه، بنت مخلقه، البنت حادقه، البنت محترمه، تتعرف تهضر زوين، هضرتها زوينه ودبلوماسيه كذلك في الكلام، تتعرف تتعامل. فهذه هي الصورة اللي تنبغيو نشوفوها، يبغي يعطيها تعطى للمتابع المغربي اللي تينم على التراث ديالنا والتقاليد ديالنا. دابا واحد السؤال تنتمنى بعد قبل ما ندير السؤالات ديالي، تنتمنى ام الفاسيه فعلا تتكون انت تيايا ما داخلش انت غير بوز باش تطلعي تتي على البوز ديال مرت عبد الوهاب اللي غادا تولد. وراه شفناك حطيتي تبارك الله ما شاء الله كذا فيديو، الله يزيد ويبارك. يا حبذا لو لما يصوروا معك البنات تعطيهم حتى هما نصيبهم، وخدموا كلكم كعائله، ديروا فيديوهات كعائله متضامنه يد في اليد، وكلكم طلعوا، ماشي شي يطلع وشي تيشوف من الاخرين من الفوق متعفر عليهم ومتكبر عليهم. خدموا كلكم واقتسموا ديك الارباح كلكم، وربحوا كلكم واستافدوا كلكم. فتنتمنى فعلا انه ما يكونش فقط انك تتي داخله على طمع، داخله حتى انتيا على بوز. انا السؤال تنقول او ان بداية نهاية يسرى ستيل، وأن بشرى غادا تجر ليها البسط من تحت رجليها، وهو بداية بشرى أسرة شعبية. وغنكونوا نتفقوا ان الى حلات بشرى قناه غادا تلقى، لان ديجا عندها واحد القاعده دابا جماهيريه بدات تتكون خاصه من الفيديوهات الاخيره، وحتى مع الوالده ديالها تتبان بنت مؤدبه متخلقه، انسان يقدر يتفرج فيها يشوف يعني يستافد. بنت مرضيه باش نكون زعما صراحه حادقه، يعني عندها حتى في المحتوى تقدر تبين لنا شي حاجه، تقدر الانسان يتابعها. كيف قلت واش أسرة بشرى
أسرة شعبية هي الوجه الجديد اللي غادي دابا اللي غادي يبان وغادي يبدا يرتفع النجم ديالو في هاد الأسرة. وتنتمنى أن من كل قلبي أنها تحل القناة وتدخل حتى هي مصروف وتدخل حتى هي أدسنس وتساعد والديها. حنا تنشوفوا أن والديها أسرة على قد الحال، فما فيها بأس أن الوالدين يشوفوا في بنتهم أنها تساعدهم عادي. الفلوس اللي دخلت والأسنس اللي دخلت غادي يستافدوا منه العائلة ككل، ماشي بحال اللي تنشوفوا حنايا شي غايدير على البوز، شي خايف على بوزو، شي لا ما تصورش هنا والأوامر وطفيو التليفونات وطفيو الكاميرات. بالعكس عند أسرة شعبية غادي يصور باها، غادي تصور امها، غادي تصور هي، يعني الأسرة ككل غادي تنتعش واللي مالا وليس عيب. وتنقول لكم أن الفقر عما الفقر ما كان عيب، الله سبحانه وتعالى قادر يبدل الحال من حال إلى حال. والسؤال الثاني، واش أم يوسف الفاسية غدير داكشي اللي في راسها واللي تيبني على الضمير ديالها وبكونها جدة وأم، أو لا غادا تمتثل الأوامر اللي في بوزعبال عارفين هو المحرك الرئيسي واللي تعطي الأوامر من تماك. إخواني أخواتي، نتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنسوناش بالتعاليق تاعكم الجميلة وباللايكات تاعكم، وإلى فيديو مقبل إن شاء الله، مع السلامة.